الامن امن جمهوري، امن التوانسة الكل هو، اما فما اطراف في الامن ما تخدمش في صالح البلاد وصالح العباد، معناها عندها اجندة اخرى تاخذ في تعليمات يكون من بلايص اخرين وكهو، لكن امننا امن هذا توانسة كيفنا كيف اهلنا وناسنا، معناها ما نكبروهاش الحكاية. ولكن اللي صار نهار الاحد معناها خارج على نطاق المنظومة الامنية، نعتبره من خارج حتى وزارة الداخلية. يعني انت مع السلاح ومع سلاح العلاقة مع لا لا اكيد هذا ما نجموش نعيشوا احنا من غير امن، ولكن الامن جزء من الشعب، هذا لازم نتفق عليه. ولكن زاد الامن اكيد فما ناس في وسطه تخدم لمصالح اطراف اخرى، وهذا تعاني منه تونس كاملة في المؤسسات الكل، مش كان في مؤسسة وزارة الداخلية. message الجمهور الافريقي اللي قصد سافر البارح حتى 10,000 تسكن presque وما حضرش اليوم، شنو تقول الجمهور الافريقي؟ الجمهور الافريقي جمهور واعي وجمهور وطني والتساكر تاعو ما عندوش مشكلة، هو التساكر تاعو احنا اكيد مش يتم تعويضها في مقابله كاس افريقيا، ولكن الجمهور الافريقي اكبر حتى من هكا بالنسبة ليه، يعطي فلوس لجمعيته عادي من غير ما يدخل للستاد. مش تقعدوا فوق توا في انا باش نقعد في بلاصة الجمهور اليوم، باش نقعد في ال virage، في ال virage غادي انا والهيئة.